انا ابويا ذبحني، انا سامحته بس قلبي بيوجعني. انا لو الجنه هتقف على اني اسامح ابويا انا مش هسامحه. عمره ما طبطب عليا. ان ولادنا بيدعوا علينا، عمره ما قال لي مالك. هو انت بتربي حيوان؟ في حد ممكن يسمعني؟ اتكلمنا الحلقه اللي فاتت آه، عن الاب. انا صدمت من كم الرسائل اللي جاتلي عن الاب. طلع ان الوجع مش بس بيبقى عندنا ان احنا بنفقد ابهاتنا، لقيت وجع اكبر احنا كتير مننا مش واخدين بالنا منه. انا هقرا لكم واحده واحده كل مسج جات لي كان فيها ايه، وهنعلق على كل رساله منها هي وجعتني في ايه. انا محتاجه بس الفت انتباهكم لحاجه. انا لما طلعت الحلقه اللي فاتت اقول خلي بالكوا اللحظه ممكن تيجي في ثانيه وانتوا ما تحسوش، ده مش معناه ان انا كنت طفله مدلله او عشت حياتي بين اب وام يعني طفولة سوية. يعني لا، أكيد أنا أكتر واحدة يعني ممكن أكون بتكلم وأنا عندي خلفية كبيرة قوي عن أنواع الوجع اللي انتوا حكيتوها لي، وده يمكن ما قلتوش في الحلقات اللي فاتت، بس أنا مضطرة الحلقة دي أطلع أقوله. أول رسالة يعني هي ممكن تكون غريبة قوي. بتقول دينا: دي تاني مرة تظهري لي. أنا أبويا ذبحني أنا وإخواتي بعد موت أمي، وخرب كل ذكرى لأمي بقت لينا، فبقى التواصل مع بابا مر قوي. انا طالبه منه بس ان هو يكون حنين. طيب يعني ايه ابويا ذبحني؟ عارفين لما واحد يطلع يكتب ويجيله الجراءة ان هو يعني او تجيله الجرأة ان هو يطلع يتكلم على ابوه في رسالة زي دي، ده معناها ان في كسر كبير قوي احنا يعني مش عارفين نلمه. من ضمن الرسائل كمان بتقول: يا ريت نسامح ابهاتنا قبل ما يفوت الوقت او يفوت الاوان. كان الكومنت على الرسائل دي غريب قوي. منها كان كومنت بيقول: انا لو الجنة هتقف على اني اسامح ابويا انا مش هسامحه. واكتر حد اذاني وظلمني ووصلني اللي انا فيه دلوقتي لدرجة ان انا رفعت عليه قضية هو ابويا. هو عايش معايا بس كأنه مش موجود، وده اوحش احساس موجود، وانا مش مسامحاه ليوم الدين، ومستنية اقابل ربنا عشان اخد حقي منه. بالنسبة للناس اللي سامحت، هي كاتبالي: انا سامحته بس قلبي بيوجعني، واللي اتكسر فيا عمره ما هيتصلح. الصدمة هنا كانت طول عمرنا عارفين ان في حاجة اسمها بر الاباء او عقوق الابناء. انا اكتشفت ان في حاجة اسمها عقوق الاباء. اكتشفت يعني ايه اب مش قايم بدوره، اب قاعد وفاكر ان هو قايم بدوره لمجرد ان هو بيصرف وبيأكل ويشرب. هو ده اصلا مفروض عليه. يعني انت ربنا خلقك، كل راع مسؤول عن رعيته. انت ربنا خلقك عشان ترعى ولادك. ده لو انت اصلا خدت قرار الخلفة وقرار الجواز. احنا ما كناش بنتكلم عن الجواز ومشاكله قد ما كنا بنتكلم عن المشاكل دي بتأثر قد ايه على الولاد. وهنا وقفنا في النقطة دي، ان احنا خلفنا ومش عارفين نقوم بدورنا، لغاية ما وصلنا لمرحلة ان ولادنا بيدعوا علينا، ان ولادنا هم اللي ممكن يكسرونا لمجرد ان احنا عندنا شوية انانية. ابهات كتير فاكرة ان دورها هو ان انا اصرف واروح الشغل وارجع واسيب فلوس، والام هي اللي بتربي. ابهات كتير فاكرة ان الكلام الصغير في الفترة القليلة اللي بتقعد فيها مع ولادها ما بيأثرش. لا، هو بيأثر كتير. في واحدة من ضمن الرسائل بعتالي: انا عمري ابويا ما حضني، عمره ما طبطب عليا، عمره ما قال لي مالك. هو انت مستني ايه؟ مستني ايه ومستني امتى تعمل كده؟ هو انتوا بتطالبوا ولادكم ان هم يطبطبوا عليكم ويشيلوكوا وقت مرضكم لما تكبروا في السن، وانتوا اصلا ما اديتوهمش اللي هم محتاجينه وهم صغيرين؟ لما الاقي اب
بيمسك ابنه او بنته، هو ما بيعملش حاجة، اللحظات اللي بيقابله فيها هو بيهزقه بس، هو بيمسكه طول النهار: انت شخص مش نافع، انت شخص مؤذي، انت غبي، انت مش حاسس اللي انا بعمل عشانك ايه، انت مش شبه ابن فلان، انت مش طالع زي اخوك ليه، انت مش طالع زي خالك ليه، انت مش طالع زي عمك ليه. من غير كده انا بتكلم من بره، انا عمري ما قعدت مع ابني وشفته هو عايز ايه، موجوع من ايه. هو انت بتربي حيوان؟ يعني انا لو بربي حيوان باكله واشربه، كمان بربي بني ادم، بربي اب صغير. فتخيل بقى لما تطلع الاب الصغير ده اناني زيك، كل ما بتكبر بتدور على نفسك. انا مش مرتاح، انا امكم مش مساعداني، اصل هي اللي عامله كده، اصل هي بتتخانق طول النهار، اصل انا مش برتاح في البيت فعشان كده طول الوقت بره، اصل انا لو اتجوزت هبقى احسن، هودكوا اكتر. كل الحاجات دي انت بتفكر في نفسك بس. البنات اللي بتكلمني ان باباها بيضربها، يعني ايه باباكي بيضربك؟ يعني ايه بتضرب بنتك؟ يعني ايه وصلت للمرحله ان انت بدل ما تقعد تطبطب عليها وتشوفها مالها وتحميها، طب ما هو انت لو بطلت تبقى حنين عليها هي هتدور على الحنية بره، هتروح تاخدها من بره، وتيجي تسألها وتعاقبها انت ليه خدتيها من بره، هتقولك في وشك انت بدتهلنيش، انا محرومة. ازاي بتطلعوا اولاد محرومين عايزينهم يدوكوا، عايزينهم يبروكوا؟